بلشنا. لا لسه بكير. بلشنا. ضاع اكسجيني. اول شيء ليك ما راح ينتج شيء. طبعا التفاعل بطيء جدا. بلش بلش اغلق الباب. بلش. شو بشلك كثير. يعني it's my شيء مثل السحر. والأبخرة تصحى. أبخرة ضارة طبعا. صورنا ادارتي انا. زين حط راسك على العقل الكبير. صار طلعت مثل عجينة المعمول ها ريحتها. بعد الهام بدنا نعملها الكاميرا لورا انه احنا نشوف. كان معكم ابراهيم بيطار. السلام. شكرا.